forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour à tout le monde. اليوم جبت لكم une mousse aux abricots، وصفة تليق درك في الصيف على الكيف comme un dessert. تقدروا تحطوها même للضياف تاني، aux invités. عندي 200 grammes d'abricots، 200 غرام جمني 10 10 abricots، 10 مشماش. عندي زوج blancs d'œufs، المح الابيض تاع العظام. عندي un citron، عندي 200 grammes de sucre. les 200 غرام اللي يحب يحط moins، كل واحد يحط حسب le goût تاعو، الذوق تاعو. هاي نبدا على بركة الله ونسحقوا le bras mixeur هذا. نبداو نحيو العلف. وينها؟ دوك نحكم ال citron. الا كان عطيت لكم ال citron يابسة شوية ديروا لها هكا في la table. نحطوا لها le zeste ال citron، le jus plutôt pas le zeste. نصفي فيه مقدار 2 cuillères à soupe، زوج مغارف تاع العشاء. هاني نكمل نحط في ال jus هذا كما قلت لكم هما 2 cuillères à soupe. هاني حطيت ال citron tout، je vais mixer le tout avec le bras. شفتوا les abricots comme ils ont changé de couleur. ها هم وين il faut bien le mixer، لازم نرحيهم مليح مليح باش ما يبقاوش les petits bouts هادوك les petits bouts de morceaux. دوك نحطو في دوك نحط 200 grammes de sucre. الا كان حبيتو تنقصوا في le sucre نقصوا، كل واحد le goût تاعو. Deux blancs d'œufs، زوج مح تاع العظمة هادو الابيض. انا حطيتهم في العطير هذا. هاي la mousse تاعنا، واللي عنده ال batteur يدير بال batteur. سمعتوا؟ ها هي وين شفتوها كما اللي. Bien mousseuse. هاني maintenant j'ai pris une poche à douille. Donc نحط la mousse à l'intérieur. هاني دوك نحط فيها. اللي ما عندوش la poche à douille يحط بالمغرف برك. شفتوا المقادير تاع 200 grammes d'abricots بدا جاوني زوج ربعه كبار وربعه صغار مازالوا. نشوف يعني كي يجيكم الضيف تقدروا تبهيو وجوهكم. ما شاء الله بزاف. هذا 200 grammes à peu près 10 كي يعودوا ما عليهمش كبار شوية. الضيف ديرهم مناسبات، يجيكم ضيف مناسبات واحد نجاح حطوهم ثاني نجاح كيما درك نجاح تاع الولاد ال bac ال brevet و les autres diplômes. ما شاء الله يخرج لنا c'est très très bon. Essayez, il faut essayer هاد la recette وردوا عليا. ها هما شفتو هما ربعة كبار وربعة صغار. Je vais continuer ال décor. هاني جبت les abricots هذوك اللي بقاو لي. دوك نقصهم des petits morceaux هكا pour faire la finition. Voilà la mousse aux abricots, très facile et rapide à faire. ها هي ما شاء الله عليها، ها هي وين شفتوها دارت 200 غرام. واش داير tout cette quantité هادي، ها هي وين شوف avec 200 grammes de sucre, elle est très très bonne, elle est pas trop sucrée, pas du tout. ها هي ما شاء الله عليها، ها هي rapide تقدروا ديروها للضياف ليكم. مناسبات تاني في النجاح تاع الاولاد. هاهي تاني، هاهي ما شاء الله عليها. اللي عجبو هذا الفيديو خالتي خواتاتي، à tout le monde اللي يشوفوا الفيديو تاعي، اللي عجبو هاد la vidéo، la recette، يحط abonner et like et j'aime s'il vous plaît. Je vous remercie à tout le monde au monde entier. Je vous aime. Allez, à bientôt.